السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل جديد من أشكال غرزة الزجزاج باستخدام غرزة الحشو. دايما هتكون معانا النهاردة الحشو في الحلقة الخلفية من الغرزة بطريقة سهلة جدا وبسيطة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وممكن كمان نعمل منها شال مستطيل أو كوفية أو طاقية أو كمان بلوزة. يعني نقدر نستغلها أكتر من استغلال، لأن الغرزة مميزة جدا وسهلة وبسيطة وجميلة في نفس الوقت. هستخدم معاكم لونين من الخيط، هستخدم خيوط شنجة ملونة وهستخدم خيط سادة. المفروض طبعا ان انا بستخدم مع الخيوط الملونة دي اللون الاسود، بيكون القاعدة بتاعتي، لكن طبعا عشان انتوا عارفين الاسود في التصوير مش بيبان، وانا ما بحبش حد فيكم يتضايق طبعا من حاجة او تكون مش واضحة قدامكم. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. واول حاجة لازم نعرفها عن غرزتنا النهاردة هي عدد سلاسل البداية. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 16. 16 فقط لا غير، يعني انا ما قلت 16 ونزود عليه حاجة، لا 16 بس. 16 16 16 16 لغاية ما توصلي للمقاس اللي انت حباه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا بنعمل مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 16. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بتاعتي بدخل ألف الخيط وأخرج منها تاني، وطرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. علشان نكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. هرجع تاني واكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. انا دول عندي كده تكرارين. لو انتوا حابين تزودوا عنهم مفيش مشكله، زي ما قلت لكم انتوا بتزودوا لغايه ما توصلوا للتكرار اللي انتوا محتاجين. هسيب اول سلسله من السلاسل بتاعتي واروح لسلسله رقم 2 في الحلقه الخلفيه. بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط واخرج منه. واللي بعدها كمان غرزه حشو. وفي بدايه الشغل بنشتغل في الحلقه الخلفيه في السلسله، وكمان في السطور اللي جايه كلها شغلنا كله بيكون في الحلقه الخلفيه. يعني انا بيكون عندي حلقه اماميه اللي هي قدام وشي دي، والحلقه الخلفيه اللي بعيد عن وشي، الفرونت لوب والباك لوب، وطبعا المطب في الخلف ماليش علاقه بيه. بدخل اشتغل كمان. احنا كده اشتغلنا 1 2، واللي بعدها 3، واللي بعدها 4 5 6. كده وصلت 6 غرز حشو زي ما احنا شايفين. في الغرزة رقم 7 هشتغل 3 غرز في فراغ واحد. 1 2 في نفس الفراغ، 3. ارجع اشتغل 7 غرز. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلت 7 غرزة هسيب من تحت 1 2 واروح اشتغل كمان 7 غرزة حشو. احنا سيبنا من تحت سلسلتين وكده. 1 2 3 4 5 6. وفي رقم احنا كده عندنا 1 2 3 4 5 6 7. كمل دي رقم 7. وفي رقم 8 هشغل 3 غرزة حشو في فراغ واحد. 1 وتاني في نفس الفراغ، 2 وتاني في نفس الفراغ، 3. هرجع هيقابلني 7 غرزة حشو بشتغل فوقيهم 7 زيهم بالظبط. 1 2 3 4 5 6. حشو فوق 6 سلاسل من تحت. واخر واحدة هنبتدي نغير اللون بتاعنا. بيكون معايا على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا كده على الابرة حلقتين. هسيب بقى اللون دوت وابتدي اجيب اللون الجديد.
بشتغل سطر وسطر. تاني بكرر معاكم بس عفوا، بجيب الخيط بسيب منه مسافة والفه حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة بالشكل ده، بكون خلصت اخر غرزة وفي نفس الوقت اضفت اللون الجديد. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وعشان طبعا احنا المفروض ان السطر الجاي اسحب نفس الخيط ده، هاخده معايا فين؟ في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين كده. يعني انا عندي حرف الفي اهو كامل او رقم السبعة زي ما بنسميه، هجيب الخيوط كلها اللي بخفيها في الخلف كده زي ما احنا شايفين. طيب قبل ما نعمل اي حاجة، انا عندي طبعا الغرز بتاعتي كل غرزة وفوقيها فراغ زي ما احنا شايفين، وكل فراغ من يعني انا لو دخلت تحت الفراغ اهو في حلقة امامية وفي حلقة خلفية. الحلقة الامامية دي انا مش هشتغل فيها خالص على مدى ارتفاعي للمفرش كله او للشيء اللي بنشغله، هشتغل بس في الحلقة الخلفية في الباك لوب فقط لا غير. نسحب بقى الخيوط بتاعتنا زي ما اتفقنا مع بعض في الخلف، لاني هبتدي اسحبها ايه في السطر اللي جاي. اما البنات اللي ما بيحبوش يسحبوا الخيط بالشكل دوت ممكن تقصي وترجعي توصلي، يعني مفيش مشكله. طيب اول غرزه هسيبها مش هشتغل فيها، او ان احنا بنعمل تناقص بناخد اول غرزتين مع بعض، يا اما تسيبي اول واحده وتشتغلي على طول في تاني واحده، او انك تشغلي الاتنين مع بعض. طيب ان احنا مثلا نسيبها دي سهله عليكم، هتسيبوها مفيش مشكله. طيب لو احنا عايزين نعمل فيها تناقص، بدخل في الحلقه الخلفيه لاول غرزه، الف الخيط واخرج واخلي الحلقه بتاعتها على الابره، ارجع ادخل في الحلقه الخلفيه للغرزه اللي بعدها، الف الخيط واخرج واخلي الحلقه بتاعتها على الابره. كده بقى معايا الحلقه الاساسيه، والحلقتين طبعا اللي احنا دخلنا وخرجنا منهم الاتنين، هلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات زي ما احنا شايفين بالشكل ده على طول. طيب الغرز اللي بعديها بدخل الف الخيط واسحب واخرج واشغل غرزه حشو. يبقى احنا عندنا كده 1 2، واللي بعدها بصوا يا بنات اهو انا بشتغل فين؟ الحلقه الاماميه ماليش علاقه بيها، بدخل في الخلفيه وبحط معايا اطراف الخيوط اللي احنا ايه بنخفيها معايا، الف الخيط واسحبه واخرج معايا كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ليه بنعمل كده؟ عشان خاطر الضلع الامامي يكون بارز معانا في الامام بالشكل ده، الامام او الخلف على فكره، لان احنا لما بنيجي ندور الشغل الناحيه التانية بنحس بردك نفس الشكل البارز هو هو. يبقى انا عندي كده 1 2 3 4 5 6. هيقابلني بصوا بقى يا بنات من تحت 3 غرز اللي كنا شغالينهم في فراغ واحد. اول واحدة هشغل فيها غرزة عادية، يبقى دي رقم 7 بالنسبة لي زي ما كنا شغالينهم تحت. اما الغرزة اللي في المنتصف اللي هي في المنتصف هنا اللي احنا عندنا 1 2 3، الغرزة اللي في المنتصف هشتغل فيها 3 مرات زي بالظبط ما كنت بعمل تحت في الحلقة الخلفية 3 مرات في الغرزة رقم 8. كده 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا بقى الضلع الامامي بدأ يكون بارز بالنسبة لنا ازاي، وبيكون مقوس طبعا من الناحية التانية زي ما احنا شايفين. بنكمل بشتغل على ال7 فراغات اللي جايين 7 غرز زيهم كده 1، وما ننساش ان الواحد دوت هيكون بقية ال3 اللي في المنتصف هنا 2 3 4 5 6. احنا كده بصوا لو دورت الشغل الناحية التانية خيط البداية خلاص اختفى معايا، كل اللي انا ايه لسه معايا هو الخيط اللي انا بسحبه ايه للجهة الاخرى. 1 2 3 4 5 6. لا احنا انا رفعت الخيط التاني رقم 7. طيب بعد ال7 تفتكروا عملنا ايه في السطر اللي فات؟ غرزتنا هي تكرار كل سطر هو واحد بس اللي بكرره، يعني مش هنقول من تكرار سطرين ولا 3 ولا اكثر، لا هو السطر الاول هو اللي بكرره فوق بالظبط. طيب انا كده اشتغلت 7، هسيب من تحت 1 2 فراغ واروح للي بعدها وابتدي اشتغل الغرزة بتاعتي. يبقى سيبنا كام فراغ؟ سيبنا 2 فراغ. كده اول واحدة، تاني واحدة كده 2،
3 وبشتغل بردك 7 كله في الباك لوب في الحلقة الخلفية. 4 انا عندي حرف الفي اهو، الفرونت لوب بسيبه، بشتغل في الباك لوب البعيد عن وشي. 5 6 7 وهبص الاقي نفسي فين يا بنات؟ في الغرزة اللي في المنتصف ما بين اللي هي طبعا كانت ايه تاني واحدة من التلاتة اللي تحت في فراغ واحد. هشتغل فيها كم مرة؟ هشتغل فيها 3 مرات. 1 2 في نفس الفراغ، 3 في نفس الفراغ. هرجع اشتغل 1 2 3 4 5 وهنبص نلاقي ايه زي ما احنا شايفين. بصوا يا بنات، اخر غرزتين طبعا زي ما انا عملت غرزتين، اعوذ بالله من كلمه انا، زي ما خدنا اول غرزتين مع بعض بسم الله الرحمن الرحيم، زي ما اخدنا اول غرزتين مع بعض في فراغ واحد، بردك اخر غرزتين هناخدهم مع بعض في فراغ واحد، ونغير اللون بتاعنا طبعا في اخر حلقتين. هو هنا مش هيكونوا اخر حلقتين، هنا هيكونوا اخر 3 حلقات لان احنا بنشغل غرزتين مع بعض. بدخل لاول غرزة، اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة معايا على الابرة. يبقى انا كده معايا الحلقة الاساسية والحلقة اللي دخلت وسحبتها بقوا 2. اخر غرزة وهتلاقوها جاية بكيرف مايل بردك بدخل فيها وما ننساش رقمها، الف الخيط واسحب واخرج كده معايا الحلقة بتاعتها موجودة على الابرة. بقى معايا الحلقة الاساسية والحلقتين بتوع الغرزتين اللي احنا بنعمل فيهم ايه تناقص. هنزل بقى اللون اللي هو الفوشيا دوت وهبتدي اسحب اللون الشنجا من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابرة. تاني ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية ومعايا طرف الخيط طبعا اللي هسحبه السطر الجاي في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين. تاني هكرر اول غرزتين باخدهم مع بعض كده 1 او يعني بصوا حرف الفي للغرزة الاولى اهو، الحلقة الامامية اهي بسيبها وبدخل في الحلقة الخلفية، الف الخيط واسحب واخرج واخلي الحلقة معايا على الابرة. تاني غرزة بدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم مرة واحدة. هرجع بقى نكون، هنعتبر دي اول واحدة. يعني انا بيكون عندي ايه بنات في السطر التاني دايما او في كل السطور اللي جاية بعد الاول او المكان اللي قبل الزجزاج نفسه بيكون 6 غرز، وبرضك في النهاية بيكون عندي 6 غرز. اما في المكان الزجزاج اللي في المنتصف هنا 7 وهنا 7 كده 1 2 3 4 5 6. طيب رقم 7 هتكون ايه؟ احنا عندنا 3 في المنتصف في الزاوية تحت، اللي هتكون رقم 2 من الزاوية. بصوا يعني اشتغلت في اول واحدة كده رقم 2 في المنتصف فيهم، اشتغل فيها كم مرة؟ 3 مرات، يعني 3 غرز حشو في الحلقة الخلفية في الباك لوب عندي كده 1 وتاني في نفس الفراغ، 2 وتاني في نفس الفراغ، 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بصوا ورا وقدام بتدينا شكل جميل جدا ومميز في نفس الوقت. طيب ارجع بعد كده نعمل كام غرزة؟ نشغل 7 غرز. لما بنكون يا بنات بنشتغل في الحلقة الخلفية دايما ميلي شغلك للوش كده بالشكل دوت، سهل عليكي طبعا ان انت تشتغلي في الحلقة الخلفية بدون اي مصاعب. بصوا بندخل على طول في الحلقة الخلفية مفيش مشكلة. يبقى كده عندي 1 2 3 4 5 6 7. هنسيب الغرزتين اللي جايين 1 2
وهروح لرقم 3. انا سبت 1 2، رقم 3 هروح ابتدي اشتغل اول واحدة من السبعة اللي في المجموعة اللي بعدها. يبقى كده 1، سيبنا غرزتين ما ننساش، 2 3 4 5 6 7 هتكون اول واحدة من التلاتة اللي تحت اهي. بصوا اول واحدة من التلاتة الموجودين هنا. رقم 8 بقى اللي هي في المنتصف عندي هنا في الزاوية بشتغل فيها 3 مرات. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3 هرجع اشتغل 1 2 3 4 5 وهبص الاقي ايه وصلت للغرز بتاعتي الاخيرة بنشتغلهم ايه مع بعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بصوا الشكل من ورا ومن قدام قد ايه جميل. وبنكمل زي ما احنا شايفين. احنا كنا وصلنا للعدد 1 2 3 4 5. طيب احنا هنا اتبقى عندنا 3 فراغات. مش مفروض يكون عندنا 6 على اليمين و6 على اليسار؟ بس احنا في السطر الاول خالص في التكوين كان عندنا هنا كان فيه 6 وهنا كان فيه 7 لو نفتكر الاعداد مع بعض. ليه طيب هنا قلت الغرزة دي؟ لان احنا سيبنا سلسلة من العدد بتاعنا في البداية ارتفاع لغرزة الحشو واشتغلنا 6 غرز بس. لكن في الجهة اليسار كان عندنا 7 غرز. هتبصوا تلاقوا بردك عندنا في جهة اليمين 6 غرز وجهة اليسار هيكون عندنا 7 غرز. بشغل رقم 6 وهبص الاقي اخر حلقتين او اخر غرزتين عندي بعمل فيهم تناقص. بيكون عندي على الابرة حلقة بدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة الاولى، ادخل الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة بتاعتها بردك موجودة عندي. هسيب بقى اللون اللي هو الملون وهبتدي اسحب لون القاعدة بتاعتي من الثلاث حلقات الموجودين عندي على الابرة. وعرفنا الثلاث حلقات هم عبارة عن ايه؟ عبارة عن غرزتين اشتغلتهم لغاية نصهم والحلقة الاساسية بتاعتي بالشكل ده. ارتفع سلسلة وهلف شغل الناحية التانية وهسحب معايا الخيط زي ما احنا شايفين. اول غرزتين بسحبهم مع بعض كده 1 2 وبعتبرهم غرزة واحدة. بعد كده الغرزة اللي بعدها غرزة يبقى كده رقم 2، اللي بعدها كده غرزة يبقى رقم 3 4 5 6 واللي جاية رقم 7 رقم 8. هتبصوا تلاقوها فين؟ هتبصوا تلاقوها اللي في المنتصف عندي هنا في الزاوية. انا عندي هنا 1 2 3 الغرزة اللي في المنتصف بدخل واشتغل فيها 3 مرات. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3. طيب يا بنات اللي مش عاوز الغرزة بتاعته طبعا العدد يعني لو عايزين العدد 7 على اليمين و7 على اليسار هتزودوا على العدد بتاع البداية، عدد سلاسل البداية هتزودوا سلسلة يعني مضاعفات رقم 16 وفي النهاية خالص بتزودي سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بصوا بيدينا شكل زجزاج مميز جدا وجميل وبارز في نفس الوقت، جميل جدا. تقدري تعملي منه كوفية، تقدري يعني بصوا احنا بالشكل دوت من مجرد بس تكرار مرتين نقدر نعمل منها كوفية زي ما احنا شايفين. ولو حباها اعرض شوية هتعملي كمان مرة من تكرار رقم 16. يبقى كمان اتفقنا مع بعض لو عاوزين العدد بدل ما احنا عندنا هنا 6 على جهة و7 غرز بتكون في النهاية، لو عاوزاهم 7 و7 هتشتغلي زي ما احنا قلنا هتشتغلي سلسلة زيادة بعد ما بتعملي كل المضاعفات بتاعتك. هنبص نلاقي عندنا هنا طبعا بتدينا شكل ومن الجهة التانية برضك بتدينا شكل زي ما احنا شايفين. مرة هتبص تلاقي اللون اللي هو طبعا الالوان هو اللي بارز، والجهة التانية هتبص تلاقي اللون الفوشيا او لون الارضية هو اللي بارز عندك. بتكملي بقى ارتفاعك للمفرش او للبطانية او للكوفيه او للشاله او اي حاجه طبعا بتشغليها. ممكن نعمل منها بلوزه جميله جدا ومميزه في نفس الوقت، بتشغلي بنفس الطريقه لغايه ما توصلي للنهايه. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده. اتمنى يا رب انه يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم، وعرفنا كمان ازاي بنبدل الالوان وبنسحبها من هنا او من هنا. اتمنى ان الفكره تعجبكم وكمان تكون سهله عليكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.